يوم جديد كله حياة، شمس بتبتسم وناس وهوا، والعصافير بتغني في سما غنوة عايزانا نكون سوا. مش ناقص يا صباح الخير عليكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض فيديو جديد. يا رب يعجبكم. انا بديها كده من الفطار زي ما انتم شايفين، جهزت كده فطار حاجات سريعه كده وخفيفه. وحطيت جبنه وعنب. عايزه اقول لكم ده مش زيتون، ده عنب، بس انا فكيته كده من العنقود بتاعه وانا بغسله. فردته كله يعني عشان ايه ناكله على طول كده واحنا قاعدين. بعد كده بقى ايه، جوزي حب يتحداني، دخل المطبخ وقال لي ايه، انا هعمل القهوة احلى منك. شاف الفيديو بتاعي اللي فات وانا كنت عاملة فيه القهوة. قال لي بقى ايه، طلعي لي الكنكة وطلعي لي البن وطلعيني الحاجة، وانا ايه هعمل كوباية قهوة احلى من اللي انت عملتيها. قال ايه، جاي بيتحداني في المطبخ بتاعي، واخدين بالكم انتوا؟ وانا اللي بجهز له القهوه، وانا اللي بحط له اللبن، وانا اللي بحط له كل حاجه. يعني مش عارفه بقى عمل ايه هو كده، انا مش فاهمه. المهم بس هو ايه، هو بيحب القهوه بصراحه، وهو بيحبها عني يعني، او هو يعتبر اللي خلاني ان انا ابتديت اشربها. هو عملها كده وصبها اهو معاكم زي ما انتوا شايفين. قولوا لي بقى القهوه بتاعتي ولا القهوه بتاعته؟ انا هعمل معاكم بكره القهوه ان شاء الله في الفيديو بتاع بكره، وهوريكم بقى ايه القهوة بتاعتي، وشوفوا القهوة بتاعته واحكموا. المهم انا بقى النهارده ما شربتش قهوة، قلت له لا انا النهارده عايزه اشرب نسكافيه. بصراحة كان هم اخر حبة لبن بقى اللي انا اديتهم له للقهوة. قلت اجرب ايه النسكافيه باللبن البودرة. ولعت كده الكاتل على المية وحطيت النسكافيه بتاعي والسكر، وقلت اضربه كده بالمضرب عشان يعمل لي فوم حلو كده. عايزه اقول لكم الفوم ده اللي بيخلي ولادي يتخانقوا ايه على الكوبايه بتاعت النسكافيه بتاعتي. المهم زي ما بقول لكم انا ما عنديش لبن. قلت هعمل ايه، قلت هحط معلقتين من اللبن البودر وهشوف ايه طعمه ايه. انا قبل كده جربته بس كان من زمان بصراحة، ومش فاكرة اصلا عجبني ولا ما عجبنيش. انا عندي زهايمر يا جماعة، ما بفتكرش. المهم بزوق كده بقى المج بتاعي من فوق برشة من النسكافيه. هنا بقى دخلت على المطبخ، قلت ايه اطلع الملوخية اقرطفها. قرطفتها بصراحة، بس ما قرطفتهاش وانا واقفة. يعني عايزة اقول لكم مش قادرة اقف خالص. وكوباية النسكافيه لسه ما اشتغلتش بقى، فقعدت في الارض كده قرطفتها وخلصت كده، حطيتها كلها في الطبق وايه، وهديها غسلة حلوة تحت الحنفية. بعد ما غسلتها بقى كده وغسلتها مرة واتنين وتلاتة، غسلتها كتير يا جماعة، عشان خاطر الناس اللي بتعلق وبتقولي انتي ما بتغسليش الخضار بطريقة كافية. لا انا بغسل الخضار كويس والله، وانا متجوزة بقالي 10 سنين. فمش اول مرة يعني ان انا هغسل او هطبخ او هعمل. لا انا بعمل بغسل من زمان يعني، وبطبخ من زمان من يوم ما اتجوزت. يعني مش هقولك ان انا لهلوبة وان انا شاطرة وان انا مش عارفة ايه، بس برضو مش ان انا يعني مش هعرف اغسل خضار بيتي ازاي، او ان انا مش هخاف على ولادي ومش هعرف اغسل خضاري. ده ردي على الناس اللي علقت على الفيديو اللي مش عارفة اللي فات ولا اللي قبله ولا ايه، مش فاكرة. بعد بقى ما حطيت الملوخية بتاعتي كده على الصينية ان هي تنشف، حطيتها تحتها فوطة. قلت اخش بقى ايه على الغسيل بتاعي. عندي غسيل على الحبل من هنا ومن هنا، كوم غسيل مش عايزه اقول لكم، نشره هنا الفواتح ونشره هناك الغوامق. هبتدي بقى الم كده الغسيل حبه حبه. بصوا انا عندي ان انا اقعد انشر واغسل واعمل، بس بصراحه بزهق من التطبيق، رغم ان التطبيق ببقى قاعده وباخد الغسيل كله جنبي، بس بزهق لان هو قطع صغيره. بصوا يعني اغلب الغسيل قطع صغيره، غسيل ولادي، فبزهق جدا جدا بصراحه وانا بطبق الغسيل. انما النشير بحس كده ان انتي وانتي بتنشري كده النشير فني يعني بقى، فاهمة، وترتبي وبتنظمي، والقصير قدام والطويل ورا، والالوانات مش عارفة فين والغوامق فين. المهم بقى انا ايه هلم كده الغوامق برضو، بس قبل ما بلم الغسيل بلم الشرابات الاول. بلمها كده وانا واقفة على الحبل، باخدها وبروح لفاها كده زي ما انتوا شايفين،
وبروح ايه ركناها، بلمهم كلهم عشان خاطر ما يتوهوش مني. انا بحب لما اجي انشر الشرابات انشر كل فردة مع اختها، يعني ايه مخليش واحدة اختها بعيدة عنها، لا الاخوات كده يبقوا مع بعض يا جماعة، ماشي واخدين بالكم انتوا؟ حطي كل واحدة مع اختها. فوانا بلمها برضو لازم كل واحدة تبقى مع اختها، يعني مش معقولة بقى اتجمعوا في النشير وهيتفرقوا في اللم. صح ولا مش صح؟ صح ولا مش صح؟ حطوا لايك بقى كده وقولوا لي صح ولا مش صح. المهم هلم الشرابات كده زي ما انتوا شايفين، هشيلها كلها. في شراباتنا بقى وشرابات الولاد الصغير والكبير. فانا عماله الم كده بقى، وفريده عايزه اقول لكم قاعده تحت رجلي وعماله تاخد مني الشرابات وتلعب بيها. ربنا يستر عقبال ما اخلص ما الاقيهاش ايه فك كده كلها، يعني عايزه اقول لكم هي بتعمل كده كتير، والاقيها مفككاها والاقيها معبيه بقى ايه الشرابات في قلب بعضها، وحتى الشرابات مختلفه عن بعضها. مش عارفه ايه حظي، كل ما اجي الم شرابات الاقيها تحت رجلي. هلم برضو الغسيل معايا كده. بصوا انا بحب الم الغسيل الطويل الاول اللي هو بتاعنا وجوزي، طبعا ده هو ده اللي بيبقى طويل يعني. غسيل ولادي عمره ما يبقى طويل لسه، يعني قدامهم كام سنة كده عقبال ما ايه ما يكبروا شوية يعني. فبلم الغسيل الكبير كله الاول كده اللي هو الطويل ويعني غسيل انا وجوزي، وبعد كده ببتدي الم غسيلهم هما. ليه بحب اعمل كده؟ عشان لما اجي اطبق الغسيل الاقي غسيلهم هما كله مع بعضه، والاقي غسيلي انا وجوزي كله مع بعضه. يعني ايه اطبق غسيلهم هما الاول، بيبقى غسيلهم هما على الوش بطبقه، وبعد كده بطبق غسيلنا احنا وبرص لكل واحد في الليفه. هنا بقى الملوخية كانت خلاص نشفت اهو زي ما انتوا شايفين. هشيل بقى من تحتها الفوطة واحطها على الصينية علشان خاطر ايه اخرطها. انا بخرطها على الصينيه ديت. كنت الاول بخرطها على الصينيه الكبيره اللي هي بتاعه العشاء الكبيره، بس عايزه اقول لكم بقى ايه حمزه نطلي عليها من على السرير راح ايه كسرهولي. يلا عادي مش مشكله، فده المهم ان هو متعورش يعني. ده من بدري الكلام ده يا جماعه مش دلوقتي يعني، بس انا ايه بعرفكم. فما قداميش غير الصينيه الصغننه دي اللي ايه هخرط عليها عادي بقى مش مشكله. احاول كده بخرط. بصوا بقى مش قادره اقف بصراحه، يعني بيني وبينكم كده رجلي مش قادرة اقف عليها من الروتين اللي فات بتاع امبارح. هاخد بقى الصينية واقعد بيها على الارض واخرط براحتي. اللي ما شافش الروتين بتاع امبارح وبتاع اول، بصوا 3 فيديوهات ورا بعض كانوا كلهم في يوم واحد، وهدوا حيلي هدوا حيلي هدوا حيلي. هروح بقى اخرط الملوخية. هنا خلاص خلصت الملوخية وعملت بقية الفراخ بتاعت امبارح، عملتها في الفرن. وكمان عملت شوية رز. عملت شوية رز ايه، لا كان عندي رز، كان عندي شوية رز سخنتهم كده وحطينا الاكل. عايزه اقول لكم فريده بتحب تعكعك كده على طول، اول ما بتشوف الملوخيه صب من هنا وحط من هنا. بصوا عماله تجيب من الطبق ده شويه وتجيب من الطبق ده شويه، هي كده. يا رب يكون الفيديو بتاع النهارده عجبكم. لو عجبكم حطوا لي لايك وشير وسبسكرايب. مع السلامه.